خافوا من اللي فوق سبع السماوات، عرشه تعلى الكون ما شي هزه، الواحد اللي عالم بالخفيات واختار مبعوث عن الشرك نزه. يا عارضين المايدة بالسنابات، ما شفتوا السودان واطفال غزة دوامهم حفر المقابر للأموات يستقبلون الموت في كل حزة. يا مصورين صحونكم بالقنوات، أفكاركم من هالبشر مش مئزة، واشوف ناس لناس تصنع بطولات، واشوف ناس للثري مستلزة، بل هونكم يا مروجين الدعايات البذخ للعقال ما فيه مزة. واهل الكرم واجد وحطوا بصمات، ما هو تهور من رصيده يوزه، والعذر لأهل الطيب وأهل المروات، أعني شريحة للعرب مستفزة، اللي كرمهم بس ليلة وساعات، أصل الكرم ما هو إسراف وتنزه. سبقهم ابن مهيد راعى القديمات، الشيخ مقحم بيرق الجود رزه، شهم يصوت بالعشاء كل الأوقات، حصان بالمضمار يفرق ملزه، رمز الكرم يوم الموارد شحيحات، وعون الفقير اللي ديونه تحزه. دور المجاعة والسنين الصعيبات، يطول مشواره ويا بعد نزه، أوصى السفرجي لا يقول العشافات، وإن جاه طلاب العشاء لا يدزه، الجوع مع ضيف الكريمين ما يبات، ورعى الصخاله بالمقابيل فزه. الجوع مع ضيف الكريمين ما يبات، ورعى الصخاله بالمقابيل فزه، باقي مضيفه وسط عرعر له إثبات، على طريق صانع البيب قزه. ويوم القبايل بين هدنه وغارات، كم فارس على أحمر الموت كزه، لو هو مع الأموات موجود ما مات، يبقى لنفخ الصور ذكره وعزه، وبعده رجال في شداد المهمات، في شيخة الفدعان عز ومعزه، كل يقول أنا لها صك بالذات، شيخة زعامة القمر مبرهزه. أنور سعدها ما استلمها بالأصوات، شهب الظروف القاسية ما تهزه، طيبه طبيعي ما تغير بالأزمات، ولطم الخصيم اللي غلط واستفزه، ما قلتها ليه مآرب وحاجات، رفيع شان بكل حاله وعزه. وعلى الرسول أفضل سلام وصلوات، شامة العملاق الرفيع المرزه، شامة العملاق الرفيع المرزه. لافي ابن نفجان الحربي.